وكان ادري شنو. الان ستقوم هذه الدجاجات، هاي المظليين، هاي قسم المظليين. يلا تعال، وين؟ هناك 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 هناك. تعال، هاي اول وحده مظليه. يلا تعال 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 تعال، روح. هاي في قسم المظلين. هلا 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 هلا، يلا تعال، هاي قسم المظلين. يلا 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 يلا، هلا هلا هلا. ولك وين كنت؟ يلا يلا، ما تاكلن كيف؟ يلا يلا، قسم المظلين. يلا هلا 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 هلا، يلا يلا، تعال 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 تعال، يلا يلا، فوج المظلين، هذا فوج المظلين. لك انزل، ولك انزل انزل انزل. شلون اودي لك لفوق؟ شلون يعني اسوي لك ديليفري؟ يلا عيني، يلا. اللهم صل على محمد وآله. تعال، يلا، هذا هو، هذا هو. عزب عين، شنو قد وسخات أليم وماكو. وين رايح؟ وين رايح؟ امشي امشي هناك، يلا. أليم بهالوسط وماكو. خليني اشوف بعضكم. تعال، وين وين؟ امشي، تعال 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 تعال، بسرعة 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 بسرعة، تعال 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 تعال، بسرعة بسرعة بسرعة، ولك بسرعة بسرعة بسرعة، لحق، روح، يلا روح هناك. شوف هذا هذا، ولك بعد هاي صغيرة، ولك استحي. هاي البيت، هذا البيت نخليه بالدجاج، فلذلك كله وسخ. يوميا اكنسه، يوميا اكنسه ونظفه. هذني يمرخن النايلون، ما ادري شو يسوي. يلا عيني، اوه ما شاء الله، هذني وين كانن؟ هاي شوف الثاني، مو خليت هذا السيم ما خلصت، خليت النايلون ما خلصت، كله من وراء الزرع، الزرع اكلنا يعني. يلا تعال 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 تعال. هذا الفوج الثاني مظليين. تعال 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 تعال، فوج الثاني مظليين. هذا الآن سيقوم بالتحليق. يلا تعال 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 تعال، يلا الفوج الثاني مظليين. يلا عيني نزلوا. هذا الفوج الثاني مظليين. هذا والله انا خليتك تاكلن تاكلن ما تاكلن، طب كان هرش. يلا هذني الدجاجات خلصن، كل شوي يموت فراخ. ها ها ها، الشتاء شو كنا كأنما الشتاء افضل. اي والله. الآن هذه، يلا يلا، مكعكولة سقطت مكعكولة. شوفوا هنا وين راحت. هنا يا غبرة، شوفيها الدور شربكت. هسه يجيك دواوي. تعال تعال، شوف هذا على كيف الذرة بعد ما اجيب، ما ياكلنا ما ياكلنا. ادري شو اسوي لهم؟ هذا الاكل المحطوط يعني ياكلن اهلا وسهلا، ما ياكلن شلون يعني اعزمهن الدور بالمطعم؟ وقعت سودة، وقعت هناك. يعني انا شو اسوي لكم؟ دليفري؟ اجيب لكم كنتاكي؟ بعد شو اجيب لكم عيني؟ يلا هذا الاكل تاكلن اهلا وسهلا، ما تاكلن. الله وياك، شو اسوي لكم؟ اكو نقيصة. ها هاي وين شو اسمها نسرة؟ ها؟ لا لا لا، نسرة هاي مو نسرة، هاي وداد وسهاد. نسرة مدري وين، نسرة يمكن نايمة. اي مو سهرانة طول الليل. هذني شوف هذني ساعة يصيرن 4، ساعة يصيرن 5، ساعة يصيرن 6، ساعة خابطة. نسرة عيني، هاي نسرة، ليش ما تجين تاكلين يا عيني؟ ها؟ ها؟ ليش ما تجين تاكلين؟ شبعانة؟ ظل شبعانة براحتك. براحتك، انا خليت المهم خليته اكل. تعال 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 الفوج الثاني، تعال تعال، يلا الفوج مظلين الثاني، يلا تعال تعال. شلون يعني اظل هنا بس؟ يلا البيت كان نظيف وحلو ومرتب وعنب بي هذا ما شاء الله. هذني من يوم اللي جبتهن، هذني على آل البكيني يصحوا له، من يوم اللي جبتهن ولحد الآن البيت كله وسخ، كله قذارة. شوف هاي السيان صار السيان هسه، لو بس مي ما هم القلب، بس السيان هاي الريحة الدور صارت. فلذلك انت هذني 11 ها بيهن خوش لا انا ما اذبحن، ما اذبحن، لا لا ابيعهن احسن، هم يذبحون خلي يذبحون، انا ما علي. هذيك وداد سفت، يلا روح نام، يلا امشي. بس 6 ما تنامن، اخ بس 6 24 ساعة. وين هذا المريض؟ ها هذا اي رحمة من الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا الهراتي عندي مريض يسوي فحل نثية ايش مدري يعني. يلا تعال نزلوا نزلوا. لا خليه، لا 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 خلي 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 خليه نام من فوق بعد احسن. اي والله نام من فوق، نام من فوق. اذا ما تريد تنزل نام من، ما حتى على حتى لا واوية ولا هاي بعد احسن. وانا اي ظل يباوعن عليه وضحكن عليه الواو هنا. اي من فوق ادري ادري ادري، عارف دا صور ادري. حتى لو شو اسمه هسه الواو اذا يجي يباوعن عليه ويجي حاطات رجل على رجل، ياكلن حب، ياكلن حب، يشربن شاي، وهو يحوص هناك محروق دمه، يفتر يفتر، وين يصعد؟ وين يقدر يصعد؟ حاطات رجل على رجل. تعاي انت بت شو اسمها؟ بت بثينه، تعاي هاي شوف الخالق ناطق امها بثينه. حتى هذا يعني هذا وين هذا؟ وين هذا طايح الحظ؟ ذاك بغثيث الثور الديك يركض وراء بته. يا طايح الحظ، سافل أنت ومغوار يا أبا جهل، يركض على بته طايح الحظ. يلا هاي كلش كافي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.